من ينزلوا نزلوا مساكن من ديك الماركة اللي سمير عيط لماما، عيط للخوادريه، قول لها تجي دير الكوستاره، واحد دخينه ضربنا من اللور. ايه، والاخر مسكين تيقول لها السي محمد الا خسرت اخويا الطوموبيله نصاوبها لكم، واه الا وقع شي مشكل نتفاهموا. تقول لي لا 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 لا، خلي تجي الخوادريه. سمير عيط لماما، عيط la police يديروا ال constat. هذاك طلع عليه الدم، قال ليه شوف وحق الله العظيم يكون محشومه، قال ليه تنحوي دين امكم بجوج. هو يقول داك الاخر صاحبو سمير رجع رجع، هو ولا كيتفاهم رجع. ايه، ملي بغا يحويهم بجوج راه ولا تيتفاهم. هذا السواعدة. السواعدة راه واعرة. واحد الجوج ديال المغاربة قاعدين مع واحد السعودي. هذوك المغاربة واحد فيهم كيعاود النكات وصاحبو كيضحك، ومعاهم داك السعودي حتى هو كيديه الضحك. ولكن ملي كيضحك داك السعودي كيدير في الفخاذ ديال داك المغربي اللي حداه وكيقول يا مراح يا مراح يا مراح يا مراح يا مراح. كيعاود ليه والاخر يضحك ويقول يا مراح يا مراح يا مراح. شوية هو يدور فيه داك المغربي صاحبو، قال له ايه، يقول للسعودي يعاود لينا حتى هو شي نكتة ولا شي حاجة حتى هو ديال بلادو. قال ليه يا حاج احكي لنا حكاية ولا. قال له احنا في السعودية ما فيش حكايات، ما فيش خرافات، ما فيش نكات، ما فيش والو. قال لي والو، قال لي والو. قال لي واد يا مراح يا مراح يا مراح باش مصد علينا كرنا من الصباح. قول لنا غير هاد يا مراح يا مراح اشنا هي؟ قال له داك السعودي يم راح كتسبق بالميم، والميم كتعني بالمملكة المغربية والمملكة السعودية، تبعها الراء يم راح. الراء العاصمة ديالكم الرباط، والعاصمة ديالنا الرياض. بقات الحق، انتم تحجوا عندنا ونحن نحوي عندكم. واعرة، إيه راه واعرة، لا ما واعراش. شكون اللي ولد الله ينعم؟ كيفاش تنقول لك راه مقودين، راه يتفرج هنا كاع ويضحك وتا لحومتهم ويتلاقى مع صاحبه شي البارح جا واحد ولد القعدة. ايوا سيدي راه الا قلتيها الله ينعم طبون امك. اخويا اييه اييه اييه، غير هذيك تيخصها اللي يجاوب عليها، باش كاين اللي يجاوب عليها. اييه موجودين، هاني موجود. واحد خينا مسكين مريض، اقول انتم الله يعفو عليه. عندك صحابك فيه ال cancer ولا المعدة ولا الكبده ولا الطيحان، لا هذا مسكين مريض. Madame bonsoir، يلا يا ودي الله يهديك، حتى حنا هبه لك بنادم بيض وزوين، قول مدام. الله قولها قولها. مريض وليدي هذا، قلت الله يعفو عليه. كاع الناس بهم مرض، ولكن هذا المرض اللي في هذا الرجل الله يرزق السلامة. هذا مسكين وليدي عنده النمل في كرو. عمرك سمعتي بحال هذا المرض؟ ريح يلا يلا، قلنا بسم الله. دخلت عليكم بالله الا ما هزوا هذا العلم. هز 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 واحد الراجل نوى فيكم الخير، هزوا. اللي ما هز هاد وقال هاد الكلمة ما دا والو وما سامحناكش، ماشي على فلوسك. واحد طمع.